معايا لسه اتنين من الشعراء الكبار، وهنقول هنكتبها حبيبي بقى، يعني دي هتقول وراي هتقول وانا هنكتب عليكم في الاخر. اقول منظم منظم علي علي ابراهيم. ما انا لسه بقول فاضل لنا اتنين شعراء اساميهم معانا، الشاعر سعيد سالم والشاعر علي ابراهيم. منظم حتى في خيانته، منظم منظم حتى في خيانته وفي بطاقته، ده بعد الثوره وديانته وكذب انسان. منظم حتى في خيانته وفي بطاقته، ده بعد الثوره وديانته وكذب انسان. انا قلبي معاه اتهام، فهل هو صحيح انسان؟ هل هو صحيح انسان؟ مع الشاعر علي ابراهيم بنورنا على المنصه الحلوه. حلوه معايا الخبيره الشاعر علي ابراهيم، شاعر غنائي. انا استمتع معايا ان شاء الله. الحب من غير الكرامه يبقى عار، الحب من غير الكرامه يبقى عار، يبقى قلب مخلوق الدمار، يبقى عايش في مزلة ليل نهار، يبقى معناه انهيار، يبقى معناه انهيار. أغنية صعبة علشان كان قلبه طيب زيادة عن اللزوم، كان ده بعرف القريب يدعني كل يوم. علشان كان قلبه طيب زيادة عن اللزوم، كان ده بعرف القريب يدعني كل يوم. والبسمة والبراءة دول كانوا لعبتها، والبسمة والبراءة دول كانوا لعبتها. كنت بتدعني ليهم وانا كنت ضحيتك، ليه الحب المزيف يكون من صنعتك؟ ليه لما عرفت تجرح تجرحني بقوتك وما همكش مشاعري وزدت قسوتك؟ لازم دلوقتي تعرف، لازم دلوقتي تعرف، صعب ارجع لنيتك، صعب ارجع للي خاب ولا اديله الامان. لو تبكي العمر كله خلاص كانت الاوان، صعب ارجع للي خاب ولا اديله الامان. لو تبكي العمر كله خلاص فات الاوان. لو تحلف، لو تحلف مهما تحلف صعب ارجع اصدقك، ولا تاني لحظه قلبي هسمح له يرجعك. ما انا شفتك وبعينيا بتفوق حب وهوايا، مش انت اللي تبقى ليا او لحظه تكون معايا. لو كان في خير في حبك كان حبي ليك يدوم، رميتني في بحر غدرك وسقيتني من الهموم. علشان كده انت طيب وزياده عن صعب ارجع. القصيدة الثانية بعنوان المغزلة. المغزلة، الضعف عندي، الضعف عندي انك تعيش المغزلة وتشارك حبة حيوانات ساكنين عناد، ما شاف شوارع ربها نسي المنام. عمال بنزل للحرام نسي الحرام، عمال بنزل للحرام نسي الحلال، عمال اصرف حتى في شهر البلاد، عمال اظلم بالفلوس على الناس دوس، كل دروسها موجهه لظلم النفوس، ما بينظروش فيهم عمل، ما بيعملوش تكمل سما، وان العقول ربك خلقها مكرمه، علشان تشوف، علشان تضوف، علشان تحس. الضعف مش حب المرض، او مولود مشوه يتولد، ربك كريم هو المدد، هو المخلف والسند، في حاجات كتير بيعوضه. الضعف عندي انك ما توصلش اليقين، إن الحياة لرب الحياة يا ولدي.